تكون ماشي على جنب النهر، في جنبك 4 جثث عمالها تنحرق. طلع اللاسي بالحشيش and eating human. وين ما تمشي هون تلاقي ناس بدهم يتصوروا معك. ثانك يو جون. اهلا فيكم بفاراناسي. صباح الخير. اليوم احنا بمدينة فاراناسي. هاي المدينة اجيتها قبل هالمرة، عملت فيديو قصير، بس في كتير ناس طلبوا انه ندخل بتفاصيل اكثر لانها واحدة من اكثر المدن غرابة في العالم. عشان هيك استغليت الفرصة، واليوم 12/11 في مهرجان اسمه ديف ديباوالي. بالليل رح يضووا المدينة كلياتها شموع واضواء احتفالا بالاله تبعهم شيفا. فبدي اشوف هذا الاشي، وبنفس الوقت خلال اليوم خليني احكي لكم اكثر عن هاي المدينة وثقافتها وشو اللي بيصير فيها، شو قصة الموتى اللي بيحرقوهم، وشو قصة الاغوريين اللي قاعدين بكل الشوارع وشالحين اواعيهم. خلينا نروح يلا. مدينة فاراناسي جاية على ضفاف نهر الغنج، هذا النهر اللي جدا مقدس في الديانة الهندوسية، وهي تعتبر أقدس مدينة من كل المدن المقدسة في هاي الديانة. عشان هيك كتير ناس بيجوا على هاي المدينة فقط علشان يموتوا فيها، لأنه اللي بموت في هاي المدينة وباخد آخر نفس له في الحياة هون طريقه بكون دغري على الجنة. الأسطورة وراء كون هاي المدينة مدينة مقدسة في الديانة الهندوسية إنه في يوم من الأيام الإله شيفا مع الإله براهمان كانوا في معركة، والإله شيفا قطع واحد من رؤوس الإله براهمان ال5. فعلامة للانتصار والافتخار بهذا الإنجاز ضل حامل هذا الرأس طول حياته وهو بيمشي في العالم، إلى أن وصل لهذا المكان في الأرض اللي اسمه فاراناسي. وقع منه الرأس واختفى في الأرض، وعلى هذا الأساس شيفا أسس مدينة فاراناسي بعد ما صار هذا الإشي، وخلاها واحدة من أهم المدن المقدسة عنده. وبالرغم من إنه نهر الغنج من أقذر الأنهار، بتلاقي ناس جايين من كل أنحاء الهند عشان ياخدوا هاي الغطسة وهم موجودين هون. والسبب برجع لأنه النهر الغنج مقدس جدا، وبالنسبة لهم هاي الغطسة ممكن تمحي كل الذنوب. طبعا مع محي كل الذنوب ممكن تجيب ما بعرف شو الأمراض اللي ممكن تجيبها، بس أكيد مليون مرض، لأنه بيستخدموا النهر في هاي المنطقة ليرموا الجثث اللي بيحرقوها، ليرموا المجاري والأوساخ. مش عارف إذا الموضوع مستاهل بالنسبة لهدول الناس كتير. أكيد أي حدا بيجي هون مش لازم يعمل هذا الشيء. Riding, I have a boot. It's okay, thank you. أحسن وقت الواحد يطلع يشوف المدينة وقت الشروق، بتكون الشمس جاي من الضفة الثانية من النهر، والمنظر رهيب رهيب جدا. هاي المنطقة اللي وراي هي المنطقة اللي بيحرقوا فيها الموتى. في هلا تقريبا عدة جثث عمالها تنحرق، طبعا تقدروا تشوفوهم من هون. بالعادة بيكون ممكن في أكثر حتى. امبارح جيت وقت الظهر كان كل أماكن الحرق مليانة، مع هيك في أغاني سعيدة شغالة نوعا ما، وهذا إشي من أغرب الشغلات اللي ممكن نشوفه في العالم. وفي الهند بيعتمدوا النظام الطبقي، عشان هيك حتى بالموت والحرق في عنا هون بنحرقوا الناس من طبقة الدنيا، هناك بنحرقوا من الطبقة الوسطى، وفوق بهذا المعبد بنحرقوا اللي هم من الطبقة العليا. هون تنحرق باليوم تقريبا 300 جثة، وفي زلمة شغله أثناء الحرق إنه يجي وبالعصاي يكسر الجمجمة عشان تطلع الروح من الجسد، وبعد ما يخلصوا الحرق باخذوا الرماد وبرموه في النهر
الفكرة من هذه العملية كلها إنه لما يعملوا هيك الشخص بوصل للنيرفانا اللي هي بيعتبروها الجنة أو انكسار دائرة الحياة والموت. والطريقة الوحيدة إنك تحصلها إنك تيجي فاراناسي وتنحرق ويتاخذ رمادك وينرمي في النهر. بس برضه لهذا الموضوع في تقاليد. أغلب الناس مسموح لهم ينحرقوا، لكن في عدة ناس مش مسموح لهم ينحرقوا، زي الحوامل والعاهرات. هدول باخدوهم جسمهم زي ما هو وبرموه في النهر. عشان هيك في بعض الأوقات ممكن تشوف داخل النهر جثث طافية وجاي على طرف النهر، وهذا الاشي طبعاً غريب. ممكن تشوف كلاب عمالهم بعضعضوا في هاي الجثث، وممكن تشوف بعض الأوقات الأغوريين باخدوا الجثث وباكلوها. قطعة القماش هاي هي اللي بغطوا فيها الموتى بس يموتوا، وحسب مين الميت، زلمة ولا مرة، ولا مرة جوزها عايش ولا ميت، على أساسها بقرروا إيش لون هاي القماشة. خلينا نروح. هذا الخشب اللي حوالينا هو أهم عمل موجود في هاي المنطقة، لأنه عشان يحرقوا الجسد الواحد بدهم تقريباً 300 كيلو من الخشب، وهذا الإشي بكلف للشخص الواحد ما بين 5000 ل 20000 روبية، يعني قاعدين نحكي بين 70 لتقريباً 300 دولار. عشان هيك مو كل واحد بيموت في هاي المدينة معاه فلوس إنه يجي وينحرق هاي الحرقة في فاراناسي، لأنه الموضوع غالي إنك تموت في فاراناسي، مش موضوع رخيص وسهل. الخشب بيعتمد على قد ايه العائلة غنية. إذا أنتوا عائلة كتير غنية ممكن تاخذ من الخشب أبو الغالي، إذا أنت واحد فقير معدم وكان معك حق هذا الخشب ممكن تاخذ من الخشب الرخيص عشان تنحرق. جيت على المعبد اللي بنحرقوا فيه الناس، فوق بنحرقوا الناس تبعون الطبقة العليا، وتحت هلا اجت جثة جديدة اللي بدهم يحرقوها، عم بيجهزوا لها المكان، حطوا الخشب. مع هيك في موسيقى سعيدة. في المنطقة اللي وراي في عدة حلاقين قاعدين على الأرض، عشان في واحدة من الطقوس بتحكي إنه لما واحد يموت ابنه الكبير لازم يجي ويحلق شعره. هذا الإشي هو من باب التضحية، إنه أنت بتضحي بشعرك للحدا اللي مات. على ضفاف النهر في فاراناسي مستحيل تزهق وانت بتمشي، دائما في شغلات عم بتصير. في عندك ناس اللي عم بيسبحوا طول الوقت، القوارب اللي عمالها بتمشي، المنظر كثير حلو خصوصا وقت الشروق والغروب. في عندك البقر، في عندك الناس اللي بيطلبوا بوت. No thank you. How much for the boat? You are not doing what I tell you. If you come, then I tell you. I will not go. I just want to know the price. Okay, you ask some other one. Okay, thank you. واحدة من الشغلات الغريبة وانت ماشي بيجي واحد يسلم عليك. أول مرة بشوفها بالهند هاي الشغلة. بيجي واحد بيسلم عليك، تعطيه إيدك ببدأ يعمل لك مساج، وبقول لك لا والله غير أعمل لك مساج، بتصير بدك طول إيدك منه ببطل يعطيك إياها. هلا بفرجيكم. شوف راح أحاول أصور واحد عم بيعمل لي هيك. شايفين بلش. It's okay, I don't want, thank you. Your country. والمنطقة الداخلية من فاراناسي جنب ضفاف النهر، ورا ضفاف النهر، هي المنطقة اللي فيها الجست هاوسز، محلات الشوبينج، الأواعي، بتلاقي فيها مليان كلاب، قرود، بقر، بسكليتات، موتورات، المشي فيها شوي زنخ، لكن بنفس الوقت فيها محل رهيب أنا بحبه. من يوم ما جربته أول مرة لما جيت فاراناسي أدمنت عليه، اسمه بابا لاسي. ببيع لاسي اللي هو مشروب معمول من اللبن، حلو نوعا ما، بتعمله مع عدة أنواع فواكه، ممكن مانجا، ممكن. أوكي، هذا الزلمة اللي بيعمل لاسي اسمه بابا، وفي عنده في المنيو، خليني أفرجيكم، استنوا شوي. زي ما شايفين عندنا أنواع لاسي كتير، أغلبهم بالفواكه، بس هون عندنا واحد اسمه بابا سبيشل. And I want you to tell me what is the special Baba Lassi? Special lassi is the Varanasi culture week marijuana. Okay. The marijuana name is bhang. Okay. So mix the bhang in also fruit and dry food all together mixed in make the Baba special. Okay, Baba special. Special feeling, special smelling. Yeah. No, Varanasi is the legal. The Varanasi is the Shiva city. So Shiva is the holy city, so Varanasi is the legal. This is the not sell the people, only for the government shop. I smell.
From the smell I'm starting to laugh. طيب طلع اللاسي بالحشيش قصدي طلع اللاسي اللي طلبته بالمانجا والهيل. صراحة هاي النكهة أول مرة بجربها، أغلب اللي طلبتهم كانوا مانجا، طلبته بالقهوة، طلبته بالرمان. Ooh, very nice. في بالمدينة منطقتين رئيسيات لحرق الموتى، المنطقة اللي شفناها الصبح اللي هي أهم وحدة، وهون في وحدة ثانية تعتبر ثانوية فيها أماكن أقل لحرق الموتى، لكن تقدر تمشي من هناك لهون تقريبا بثلث ساعة إذا مهتم تشوف هذا الإشي. مش هذا موضوعنا، وأنا ماشي بالشوارع حبيت أوقف وأحكي مع واحد من الأغوريين أفهم ثقافته أكثر، من وين هو جاي، شو قصته، شو بيعمل. فوقفت عند واحد وعملت معاه مقابلة، لكن قبل ما أفرجيكم المقابلة بدي أفهمكم الفلسفة خلف وجود هدول الأغوريين أو السادوز اللي بتشوفوهم في هاي المدن اللي داهنين حالهم برماد الموتى، بدخنوا حشيش وبكونوا شالحين. الفكرة العامة من هذا الاشي انه بالاديان متعددة الالهة مثل الديانة الهندوسية بالعادة الناس بيخصصوا اله واحد اللي هو اهم واحد بالنسبة لهم عشان يعبدوه، وهذا الاشي بيكون حسب عوامل كثيرة. مثلا لو في ناس عايشين قريب من بحر رح يعبدوا الاله فيشنو لانه عنده قدرات اقوى في مكان البحر، ولو ناس عايشين في الجبال على الاغلب رح يعبدوا شيفا. بالتالي كل واحد من الالهة له اهتمامات وافضليات وقدرات مختلفة على حسب المكان اللي هو فيه. لكن عندنا بهاي الديانات ايضا مفهوم الإله الأعظم اللي هو بيكون أعظم من كل الآلهة الثانوية اللي حكينا عنها، وبفرق عن هاي الآلهة إنه ما عنده أي تحيزات لأي إشي على حساب إشي تاني، ناس على ناس تانيين، العدل على الظلم، الخير على الشر، ما بيكون عنده أي تحيز بين كل هاي المفاهيم وبيجي بالنص. فالأغوريين والسادوز هم الناس اللي بيقرروا يكرسوا حياتهم لهذا الإله، بيعيشوا بالنص، بتقبلوا الحياة زي ما بتقبلوا الموت، بتقبلوا الظلم زي ما بتقبلوا العدل، بتقبلوا كل إشي يمين وكل إشي شمال، فبالتالي بيكونوا جدا ابعاد عن الواقع. من هيك بنشوف لهم كتير تصرفات غريبة زي إنهم عم بدهنوا حالهم برماد الموتى، باكلوا لحم بشر، بدخنوا حشيش كتير على أساس إنه هو هذا الإشي اللي رح يعطيهم قوة الإله شيفا. لما يدخنوا دائما بيقولوا لك we want to evoke شيفا. فهاي فكرة بسيطة عن الفلسفة وراء هذا الموضوع. خلينا هلأ نروح نعمل المقابلة مع عمو الأغوري. So, what do you do in your day? No, video. Just sitting and almost blessing and smoke, chillum and meditation. Why you smoke? Marijuana Okay. is one kind of meditation. What is different between Baba, Sadhu and Nagas? Naga is different. Naga doing Vishnu Okay. ceremony. He doing Mahakal ceremony. Mahakal means Shiva. Shiva is one creation. Burning palace is my Mahakal. And eating human meats in years 3 days. So every year you eat human 3 times. From where? From the burning god. Gods buying and Okay. if you like to give him some weed and you can Okay. give. So people give weed, Yes, drinks. This is karma. If you what you giving, he's come to back to you again. And I will say you. If you Can you ask why he want become Baba? Sadhu life, this my God life. is called God life, this my culture, this my Sanatan Dharma, Hindu Dharma. Okay. Dharam. Yes. Gorakhpur. If you going Nepal, on the way you can find the Gorakhpur. There they going in years one time. There for 5 few days they do their meditations Okay. and eat human meat. Human meat. And every day they are drink. They need drink. Okay. It is one kind of holy food for him. Okay. To be close to Shiva. How are you? How are you? Good. Good. فبقول لكم يا جماعة قعدت معه، أوليتها ما كان بده إشي، بعدين بعد ما شاف إنه بدي أصور وهيك وصورت كل إشي حسيته صار بده فلوس فدفعت له شوي بدل المقابلة.
هاي كانت رحلتنا في مدينة فاراناسي. حاولت أعطيكم أكبر قدر من المعلومات قدرت عليه. إن شاء الله استفدتوا. احكوا لي في التعليقات شو رأيكم في هاي المدينة وهل ممكن تزوروها. كثر الله أسفاركم. سلام. مرحبا، أنا ابن حتوتة. إذا عجبكم الفيديو اعملوا شير واشتركوا في القناة عشان تتابعوا رحلتي حول العالم.